السلام عليكم شباب. في ال freestyle مونتياغو نزله للانستغرام سماه باسم 1999، يعني 1999. المهم نسمع لل freestyle حتى نداك نعلق. Where is the key? شلنا الهم بأعلى جودة، من متاهة لمتاهة ما أعتقد فيها عودة. أتفه شلة أيام السوداء السبيضة الصحياطة كاتب فيها لياقو دولة. فما دايرين كلام فوق الكلام التالي من الساقو لما أقوله مونتياغو. فبالتالي أسوق البيت أفك وبكرة نجيب فيراري أو أتاري، أي حاجة نعدي بيها كاميكازيا. وفي الكابينة جاك سبارو في الكاريبي، كنت شمسي بس قاعدة تغيبي، ما طمع برضى بنصيبي، still don't trust يا قريب. وزي ما زمينا قال لك still don't trust you يا قريبي، انت فاهم؟ يا جماعة بصراحة كده أنا بالنسبة لي إنه مونتياغو ده like هو pop star، هو pop star وفي نفس الزمن underrated. يعني الزول like في أي style تلقاه معاك كويس، يعني الراب معك، melody معك، afro ذاته انه معك، يعني الزول ما شاء الله. انا ما اعرف ليه يعني مرات كل زي لما انه نزل سيما معه بيج مو، ايوه، الناس طوالي طلعت بقيت لي انه بتاع ود ام درمان شد حيلك وكده. لا لا يا شباب، لا لا، ابرد شوية. يعني ممكن عادي انه الزول انه يجرب، زي ما شفتوا نزل سيما بعده طوالي نزل دوكاتي، وكان يعني جودة ممتاز، ممتاز شديد، ممتاز شديد. طبعا هسه انا بالنسبة لي انه من افضل الاغاني بتاعت مونتياغو كلاكت وبدر خلا وسيما ودوكاتي. المهم ده رأيي، ممكن انه توروني رأيكم في الكومنتات. والفيديو اللي بعد ده حنشوف freestyle التاني، ال freestyle اللي في الريد بول معه ال rappers المصريين شباب ما شاء الله ديلك. المهم في الفيديو التاني.